عليكم بخير، اش اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. اليوم البنات صاحبتي الكبيده ديالي جابت ليا هديه، جابت ليا كيك، وان شاء الله غادا تشوف ان شاء الله. اختها هي اللي كتصايبها ما شاء الله، ما نقولش لكم عليها، زوينة بزاف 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 بزاف. ان شاء الله غادي تعجبكم وانا غادي نوريها لكم وتشوفوها. شكرا اماني، شكرا بزاف الحبيبة ديالي الكبيده اللي جابت لي الكيكه، وما نقولش لكم عليها يا البنات، زوينة كنشكرها بزاف، زوينة بزاف الكيكه، وفرحانه انا اليوم جابت لي اماني الكيكه، تبارك الله عليها، الله يحفظها. وشكرا بزاف، شكرا بزاف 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 يا اماني. اول هديه جاتني واول حاجة جاتني من نهار اللي درت اليوتيوب هي الكيك. اول حاجة جاتني الكيك. شكرا بزاف اماني، كنشكرك بزاف بزاف بزاف. غنحل معكم البنات الكيك. بنات جده مرحبا بكم كاملين، مرحبا بكم كاملين. تبغى تذوق معايا الكيك تجي بنات جده، والله الا ذقتوها. انا بصراحة ذقتها في واحد البلاصة كنا مجموعين، ولكن اليوم جابت لي ديالي بوحديتها. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town. كنحلو وانا فرحانة. اول هديه جاتني من اليوتيوب. شوفوا البنات، شكرا على الورد. اول مرة تجيني هديه، جاتني هديه كيف بس البنات والله الا خدمتها واعرة زوينة بزاف، ماشي شوية. المذاق انا ذقتها مرة، ولكن دابا انا نقول لكم المذاق ديالها كيفاش داير. جاتني حتى الخدمة، جابتها ليا الخدمة ماشي للدار. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، تجنن. واخا البنات راه دابت شوية ساحت في الطريق، الجو حر، الجو سخون، ولكن ما نقولش لكم راه خدمتها زوينة بزاف، ماشي غير شوية. وان شاء الله كل ما تنزل شي حاجة ان شاء الله نحطها لكم. يلا البنات نقطعها قدامكم ان شاء الله. شكرا بزاف، شكرا بزاف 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 بزاف. شوفوا البنات الحشوه ديالها بالفراوله فريز، طعمها ما نقولش لكم، طعمها زوين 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 بزاف بزاف. بنات جده بالخصوص مرحبا بكم، والله الا غادي تعجبكم. انا اليوم ماشي عيد ميلادي ولا عيد زواجي ولا عيد حتى شي حاجة، عيد جابت لي اليوم العيد اللي جابت لي فيه الهدية الحب ديالي اماني. يلا البنات، كنشكركم بزاف وشكرا على التعليقات الزوينة ديالكم، وان شاء الله يا ربي هذا الفيديو يكون عجبكم. وكنقول البنات، جده والله الا راه ما نقولش لكم، المذاق ديالها زوين بزاف. وان شاء الله، ان شاء الله شي يوم هكا غادي نكون معاها، وان شاء الله غادي تصور لكم الطريقة كيفاش كتصايب، واللي بغى شي حاجة يدخل عندها. انا نحط لكم سناب، نحط لكم حسابها ونحط لكم الرقم ديالها، يعني بنات جده طبعا. والله الا راه زوينة بزاف، وكنشكر اماني يعني اللي فكرات فيا وجابت لي الكيكه. كما قلت لكم، من النهار اللي بديت اليوتيوب، اول يعني cadeau جاني واول هديه جاتني كيكه. وشكرا يا اماني بزاف. يلا البنات، كنشكركم بزاف وشكرا على التعليقات الزوينة ديالكم، واللي باقي ما تابونا عندي تابونا، وكنشكركم بزاف بزاف.